بس الله يخليك لقي لنا حل، تعبنا والله تعبنا. بعرف ابني مش خرج، اذا بي وكبوا هون كيف بده يستلم بلد هيدا؟ بس انتو كمان ما تخلوا اولادنا ينتهوا مثلنا، اعملوا شيء. انه مش ضروري حل، يعني في وقت لا تستعجلوش، في وقت بعد بكير، في وقت بعد بكير، تفرجوا علينا، في وقت لشعب نصير شو صاير علينا، في وقت مش مضطرين افكارنا تتغير. خلونا هيك مقسومين ما القرار مسير، ومنصغر هالبلد صغير اكثر ما انه صغير. في وقت تركوها تنزف جراحنا المفتوحة، في وقت مش مضطرين نعيش ببحبوحة، في وقت الجوعانين لاحق المعطر يشبع، واللي هجر من سنين خليه بلا ما يرجع. لذيذ الطائفية، مش وقتها هلا نتحرر، خلونا بالمذهبية بالستة وستة مكرر. لشو دخلك الحوارات بلا هالقعدة على الطاولة، خلونا تجمعات وبلا ما نبني دولة. خلونا هيك مرخيين نزرع أراضينا سم، وما نعرف وين المفقودين وما ينشفوا دموع على الأم. في وقت تفوش الخزينة ما فينا نكفي بلا هم، وشجر بلادي الحزينة كل فترة بتسوها دم، وكساريتنا المهضومة جبالنا بحث بتبيعها، وشواطينا مردومة شو إلا عايز الطبيعة. طولوا أكثر رفتيلي ودوروا بعد الزوايا، الأيام بيناتنا طويلة ليح أتصفى النوايا، والهونة بالأرجيلة ليحقين يسطموا الرواية. في وقت يا مسكين كل عمره هيك الوطن، ويا خوفي بكرة بعد سنين من العيلة منشحد وطن، وتدوب الهوية عالسكت، ومن هلأ لوقتها في وقت. يوسف عم تمزح؟ لا مش عم بمزح،